تأخرتي بالعشاء يا مو. ما تأخرت يا مو، عم استنى أبوي. يلا يا أخي العشاء صار جاهز. علي ما علي لخلي ابني يطلع أحسن حكيم بالشام كلها، مثل جده أبو جميل. يا يمكن ما يطلع حكيم ابن عمي، مع إنه أنا بتمنىها. شو بدك إياه يطلع؟ شقفة خضار جيبت لجده أبو صافي؟ يلا يلا. أهلين يا أبي. شو هذا اللي سمعته منك ولا جميل، ها؟ شو في يا أبي؟ عم بسألك شو هذا الكلام اللي عم تحكيه عن عمك أبو صافي ولا؟ يا أبي أنا قلت إنه ما بدي ابني يطلع خضرجي مثل جده أبو صافي. لك يبعث له لسانك بالقطع، لك دب وبتضل دب، لك ما عندك ناموس، ما عندك ضمير. ليش أنا بشو غلطت يا أبي؟ لك عم تعير عمك أبو صافي إنه بيشتغل خضرجي، وبعدين بتقلي شو قلت؟ ليش أنا؟ لك هذا عمك أبو صافي ما عجبتك شغلته، لك هذا واحد من كبارية الحارة، ولساته من كبارية الحارة والكل بيحترموه. لك هذا عمك كان أكبر تاجر صوف بالبلد، وكان يلعب بالمصاري لعب. عمي أبو صافي كان هيك؟ لا كان هيك كان، ما حدا قصده ورجعه خايف، ما فات على بيته جوعان إلا وطلع شبعان. لك هذا كسل العريانين وعطى المحتاجين. لك عمك هذا اللي ما عجبتك شغلته، لما كان يقول كلمته بالسوق قال حقها ذهب. سيابي والله أنا ما صدقت لما تجوزك بنته. بنتي الله يخليك لا تأخذيني، جوزك ما بيعرف يحكي. يشهد علي ربي، يشهد علي ربي إنه نسبكم بيشرفني. لا يجبر بخاطرك يا عمي مثل ما جبرته بخاطري. يا بنتي أنا ما حكيت غير الحق، ويشهد علي ربي سبرك بسبر بنتي. بنتي ولا حسابك عندي. يا أبي الله وكيلك أنا ما كنت قاصد شيء. أنا بحبه لعمي أبو صافي وبحترمه، وعندي فتحية مثل عيوني. ها هذا الكلام اللي بينسمع. ولك 1000 مرة قلت لك دوزن كلامك قبل ما تقوله، ما في فايدة. دش ابن عمي روق وصلي على النبي، جميل ما بيقصد. فهميه فهميه للأفندي. سامحني يا أبي، سامحيني فتحية. أنا فايت غير ثيابي، حقيني. يلا ابن عمي. خلصنا فتحية، قلت لك سامحيني. الله وكيلك اني بعزه وبحترمه لعمي ابو صافي. يلا خلينا نتعشى. إلى الشام، إلى الشام. شآم طيف.